السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله موضوعنا عن انخفاض ضغط الدم، والمشكلة دي بتقابل ناس كتير وخصوصا السيدات. ضغط الدم ليه أسباب، وفي نفس الوقت عايزين نعرف يعني إيه ضغط دم واطي. عايزين نعرف أسبابه، طرق تشخيصه، علاجه. هل كل الناس تحتاج علاج ولا لأ؟ كل الحاجات دي هنعرفها في الفيديو دوت. بالنسبة لضغط الدم، في معظم الحالات ضغط الدم يتراوح ما بين 120 ل 80. ال 120 ده الضغط الانقباضي، وال 80 ده الضغط الانبساطي. وطبعا كلما تقدم العمر كل ما ضغط الدم ده بيحصل له نوع من انواع التغيرات. يعني مثلا لو زاد فوق ال 140 على 90، ده يعتبر عنده ارتفاع في ضغط الدم. ولو قل عن 90 على 60، بنعتبر ان هذا الشخص عنده انخفاض في ضغط الدم. ضغط الدم ده هو عبارة عن قوة دفع الدم في الشرايين، وطبعا القوة دي بتطلع من المضخة بتاعة القلب اللي بتضخ الدم في شرايين الدم. الضغط العلوي اللي هو الكبير اللي احنا بنقول عليه 120، ده الضغط الانقباضي. وال80 هو ده اللي احنا بنقول عليه الضغط الانبساطي. طبعا الحالات دهيت اللي هي بيبقى فيها انخفاض في ضغط الدم، خصوصا السيدات، ده بيبقى ناتج لأسباب كتيرة، أهمهم الأنيميا. والأنيميا دي ليها أسباب متعددة عند السيدات. ممكن يكون الدورة بتاعتها كثيفة شوية، أو الفترة بتاعتها طويلة شوية، أو تكون بعض السيدات ما بتاكلش 3 وجبات في اليوم، أو الحالة المزاجية أو النفسية بتاعتها بتأثر عليها، وبالتالي فهي شهيتها للأكل بتبقى ضعيفة. وبالتالي احنا بنجد ان في سيدات كتيرة بيبقى عندهم مشكلة هبوط ضغط الدم. لكن مش كل السيدات دي بتعاني من أعراض. طبعا في حالات أخرى زي مثلا الرياضة العنيفة والعرق الكتير، ده بيؤدي إلى هبوط في ضغط الدم. أو الناس اللي بتخش في ساونا أو كده، وبتؤدي إلى زيادة في العرق، ده برضك بيؤدي إلى هبوط في ضغط الدم. أو الناس اللي عندها ارتفاع في درجة الحرارة وبنديها مسكنات للحرارة، دي برضك بيحصل عندهم عرق زيادة شوية، ومن الحالة المرضية ومن المسكنات بيحصل نوع من أنواع هبوط في ضغط الدم، خصوصا إذا كان هذا المريض رافض إن هو ياكل. في بعض الأحيان بنلاقي من ضمن الأسباب الشخص اللي عنده أي نزيف، أو الشخص اللي بياخد مدرات للبول، بيبقى عنده هبوط في ضغط الدم. أيضا في الهرمونات ليها دور في انخفاض ضغط الدم. زي مثلا مرض اسمه أديسون، ده اللي هو كسل في الغدة القذرية اللي فوق الكلى. ايضا في بعض الادوية اللي احنا بنديها في بعض الاحيان علشان ارتفاع ضغط الدم، ممكن لو اتخذت بجرعة زيادة شوية تؤدي الى هبوط في ضغط الدم. زي الادوية الموسعة للشرايين بتاعة الجسم، لما بتتسع الشرايين شوية زيادة عن اللزوم بيحصل هبوط في ضغط الدم. زي حاصرات الالفا وحاصرات البيتا. كل الادويه دهيت ومدرات البول زي ما قلت قبل كده، كل الادويه بتاعه ارتفاع ضغط الدم ممكن تؤدي الى هبوط في ضغط الدم. الانيميا زي ما قلت قبل كده، الانيميا ممكن تؤدي الى هبوط في ضغط الدم. في بعض الناس بيحصل لها حاجه اسمها صدمه حساسيه، يعني ممكن ياخد دواء معين او اكله معينه تؤدي الى حساسيه شديده، وممكن دي تؤدي الى هبوط في ضغط الدم. ايضا مشاكل القلب، يعني مثلا الشخص اللي بيعاني من جلطة في القلب، الشخص اللي هو اساسا عنده بطء في ضربات القلب،
الشخص اللي هو اساسا عنده فشل قلبي مزمن. كل الناس دي هي نتيجة ان القلب نفسه هو المضخة اللي بتضخ الدم في الشرايين، فأي مشكلة فيها ممكن تؤدي إلى هبوط في ضغط الدم. طيب بالنسبة للأمراض الأخرى، زي مثلا واحد عنده عدوى بكتيرية في الدم، ده ممكن أيضا يدخل في هبوط في ضغط الدم. الناس اللي عندها زيادة في حموضة الدم، الناس اللي عندها ارتفاع في السكر أو اللي عندها فشل كلوي، ممكن تؤدي إلى هبوط في ضغط الدم. أيضا في بعض الأحيان أثناء العمليات لما بندي تخدير، سواء كان التخدير ده نصفي أو كلي، في بعض الأحيان بيحصل هبوط في عضلة القلب. أيضا عند الناس اللي هي بتلعب يوجا فترات طويلة، ده برضك نتيجة قلة الحركة ممكن يحصل هبوط في عضلة في ضغط الدم. كل الأسباب دي تؤدي إلى انخفاض ضغط الدم أكتر من 90/60. يعني نلاقي الشخص ده عنده مثلا 80 الضغط الانقباضي و50 مثلا الضغط الانبساطي. أيضا في بعض الحالات العصبية ممكن تؤدي إلى هبوط في ضغط الدم. احنا عارفين طبعا اللي بيتحكم في الضغط الأعصاب. الأعصاب السمبثاوية دي بتزود الضغط، والأعصاب الباراسمبثاتيك هي دي اللي بتقلل ضغط الدم. فإذا زاد التون بتاع الباراسمبثاتيك ممكن يؤدي إلى انخفاض في ضغط الدم. طيب بالنسبة في بعض الحالات التانية، يعني يبقى نايم مثلا في السرير وقام بالليل مثلا عشان يدخل الحمام، يلاقي نفسه داخ مرة واحدة ووقع في الأرض. احنا بنسمي هذه الحالة انخفاض في ضغط الدم نتيجة اختلاف الوضعية. لما قام ابتدى يحصل هبوط في الضغط الانقباضي، وبالتالي لو زاد هذا الفرق ما بين الوضعية النايمة والوضعية الواقفة أكتر من 20 درجة، ده احنا بنعتبره هبوط في ضغط الدم. طيب بالنسبة للحالات اللي زي دي، أيضا في ناس بيحصل لها هبوط في ضغط الدم نتيجة ان مثلا العصب الحائر حصل له ضغط في الرقبة نتيجة لأي سبب. يعني ممكن يكون بيلوح رقبته يمين أو شمال، ده ممكن يؤدي إلى هبوط في ضغط الدم. طبعا الحالات اللي زي كده بتبقى حالات قليلة مش كتيرة، لكن احنا لازم ندور على الأسباب بتاعتها، وفي نفس الوقت لازم نشخص ايه سبب هبوط ضغط الدم دوت. طبعا المريض اللي هو عنده هبوط ضغط الدم ده بيبقى حاسس بدوخة، حاسس بدوار، وفي بعض الأحيان بيحصل له إغماءات. طبعا في هذه الحالة عايزين نشخص هذا المرض أو نشوف سبب هبوط ضغط الدم إيه. فطبعا بناخد التاريخ المرضي من الشخص، وفي نفس الوقت بنعمل كشف إكلينيكي على الشخص عشان نشوف سبب المشكلة إيه. بنكشف على القلب، بنكشف على الصدر، بنشوف الأعصاب بتاعة المريض، بنعمل بعض الفحوصات زي صورة دم، زي وظائف كلى، زي وظائف كبد، عشان نعرف بالظبط سبب هبوط ضغط الدم إيه. بنعمل تحليل سكر، بنعمل وظائف غدة درقية، في بعض الأحيان بنعمل وظائف للغدة القذرية اللي هي فوق الكلى، عشان نقدر نعرف سبب المشكلة ايه. طبعا لو احنا شكينا ان هو مشكلة في العصب الحائر اللي هي بنسميها فازوفيجال اتاك، ساعات بنعمل الاختبار بتاع اللي هي
تلت تيبل تيست اللي هو اختبار المائدة. ده اختبار المائدة ده بنعرف فيه ان اذا كان الشخص ده عنده فازو فيجال اتاك ولا لا. الاختبار المائدة ده عبارة عن بنحط المريض على مائدة، والمائدة دي اساسا بنتحكم في درجة ملها، وبالتالي بنقدر نعرف اذا كان الشخص دوت عنده فازو فيجال اتاك ولا لا. ايضا بنقيس الضغط في حالة الوقوف وفي حالة النوم، على اساس ان احنا نقدر نعرف اذا كان الشخص دوت بيحصل له اورثوستاتيك هايبوتنشن ولا لا، اللي هو انخفاض في الضغط اثناء الاختلاف الوضعية. طبعا في بعض الاحيان المواضيع بتبقى بسيطة، خصوصا لو كان انخفاض ضغط الدم ده مؤقت، فبندي فنجان قهوة في فترة الصباح. ده بيحسن من الناس اللي هي عندها انخفاض في ضغط الدم. في معظم الحالات البسيطة فنجان القهوة بيقلل بيحسن من موضوع انخفاض ضغط الدم. طيب بالنسبة لبعض العلاجات الأخرى، ساعات بندي محاليل، خصوصا محلول صوديوم أو محلول رينجر. ساعات بندي دم، خصوصا في حالات الأنيميا. ساعات بندي مضادات حيوية لو عرفنا إن الشخص ده عنده بكتيريا أو عدوى، أو في عنده ارتفاع في درجة الحرارة هي اللي مسببه له انخفاض ضغط الدم. أيضا في بعض الأحيان بندي نقط ترفع ضغط الدم زي الكوراسور نقط. في بعض الأحيان بندي استرويد اللي هو الكورتيزون. في بعض الأحيان لازم نعرف إذا كانت المشكلة من القلب ولا لأ. ممكن يكون المريض ده عنده هبوط في عضلة القلب أو جلطة، فلازم إن احنا أولا نشخص الحالة مظبوط ونحوله على أخصائي القلب على أساس إن هو يديله العلاج المناسب. في بعض الأحيان بنلجأ للإريثروبيوتين، بيزود اللزوجة بتاعة الدم. في بعض الأحيان بندي أدوية زي النور أدرينالين بتعمل انقباض في الأوعية الدموية. في بعض الأحيان بندي دوبامين أو دوبيوتامين. كل الأدوية دي الغرض منها تحسن لي وترفع لي من ضغط الدم، بس بتختلف من حالة لحالة على حسب رأي الطبيب. أشكركم جزيل الشكر، أرجو أن كنتم تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.